هلا يا حلوين، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اتمنى صدق من الجميع اللي ما مشترك بالقناة يشترك، يتابعنا، لان راح ننزل لكم ان شاء الله بالمستقبل فيديوهات كلش حلوة. ترقبوا وفعلوا الجرس، لا تنسوا حتى يوصلكم كل شيء جديد اول باول. طبعا لا تنسون الاشتراك ودعم القناة ولايكاتكم ودعمكم نريد. ها الله الله. وصلنا طبعا. طبعا هاي طلعت المفاجأة، جابني آكل سوشي لأن صار لي فترة مشتهية السوشي، وايد كان ببالي والله، فخطية جابني آكل سوشي. شوفوا شوفوا المنظر يشهي، يعني صدق. ايش رايكم بالأكل؟ طبعا يشهي. طبعا الحلو بهذا المطعم الاكل، قد ما تردون تاكلون، عندكم يحق لكم على الحجز 10 مرات، 10 روندات تاكلون بيها وتطلبون قد ما تردون، بس كل ما كانت عدد الاشخاص اكثر كل ما كثرت عدد الروندات، يحق لكم اكثر من مرة تطلبون. وطبعا الاكل ما احكي لكم على الاكل، طبعا اول مرة بحياتي اكل سوشي طيب، يعني طعمه فد شي يعني صدق طيب، انصحكم به. طبعا راح اخليكم اسم المطعم والعنوان مالته بايندهوفن حتى تجوا له، لازم انصحكم اللي يجي لايندهوفن يجي له. هاي قلبي، ايش رايك بالاكل؟ طبعا الاكل ما اوصف لكم شنو الطعم، يعني لذيذ، كلش لذيذ. عجبك؟ كلش طيب. ألف عافية. طبعا احنا أكثر شيء نحب أنا وزوجي نحب الروبيان، وايد طيب، وطبعا شيء أكيد لازم تواجد. وطبعا من تخلصون أكل وتشبعون هم يحق لكم تحلاية. شوفوا ايش قد طيبة تشهي. أيبا شاب يلا حطه. طبعا احنا بعد هذا الاكل زدنا شي 5 كيلو. ها ايش رايك؟ كلش. طبعاً. 10 على 10. ايه عجبك الاكل؟ ها وايد طيب. ها وانتي مريم ايش رايك؟ اكيد طيب. طيب. ها طبعا خلصنا ومتنقين، طبعا اكلنا هواي لان الاكل كان وايد طيب، صدق صدق، يعني صدق انصحكم به. وهسه قلنا خلينا نجي للمحلات نتسوق نشوف شكو ماكو هنا، صار لي وايد ما جاية والله هنا. هاي اجواء السنتر يوم الجمعة. طبعا يوم الجمعة يومنا هنا بايندهوفن تكون الاسواق مفتوحة لين الساعة 9، فتكون ازدحام هواي ناس. بس ما اسولفكم الجو يخبل هسه حاليا، صار بيه هوا هيج بارد، نسمة كلش حلوة يعني. وهسه لازم نمشي ضروري ورا الاكل اللي اكلناه، لازم نمشي زينة. دخلت الدوغلاس، لازم ادخل هنا شوف شو منزلين ما منزلين. طبعا انا عشق المكياج، لازم كل ما اجي للسوق لازم ادخل على الدوغلاس والايسي باري. شوف هذا اللي منزليهن هنا، انا اموت على الحمرة الحمراء. ايش قد تنطي الاكل من 10 الصراحة يعني؟ ها؟ الصراحة أعطيه 9.5 من 10، يعني 9.5 كل شيء. بس كان طيب والله الصراحة، ما توقعته هيك طيب. هو يعني طيب طيب. صدق عرفت ذوقي انا شحب. هو طيب طيب. هو هسه راح ناخذكم ويانا تشوفون وين راح نروح ورا الاكل. جولة قصيرة. طبعا كل ما اجي للايسي لازم اقول له شاب اهديني شيء وخليه يغلفوا لي اياه حتى اتفاجئ، اساس انا ما عارفه انا هو ايش راح يجيب لي. انا اختار اقول له شنو اريد وهو يدفع ويغلف لي اياها على اساس هديه انا ما ادري بيها، على اساس من افتحها اتفاجئ، مع انه انا اعرف يعني هو ايش جايب لي. طبعا كلش احب طريقتهم للتغليف الهدايا، كلش حلو ومرتبة، يعني الهدية تطلع بشكل مرتب وحلو. طبعا هم دائما يحطوا لكم. يعطرون ال cheese ويحطوا لكم دائما testers حتى تجربون، حتى بالمرة الجاية خاف يعجبكم الريحة أو الشيء اللي يحطوا لكم إياه، حتى ترجعون مرة ثانية وتستخدموه. طبعا معاملتهم كلش حلوة هنا. أخذنا الهدية وهسه طالعين، خلينا نكمل وين نروح وشوريكم حاليا. شوفوا الأجواء، طبعا الأجواء كلش تجنن. أنا أحب هيك الأجواء بهيك وقت. الحلو بال center مالنا بهواي افرع، مثلا هذا ال center داخلي، وهنا اكو الباينكورف، وبي بعد center De Heuvel مسدود همينه، بهواية محلات، هواية شغلات حلوة. خلينا ندخل الباينكورف والله نشوف شنو ماكو عندهم. طبعا شوفوا المنظر يحكي، ما يحتاج انا احكي لكم. ها طبعا يشهي كلش. يشمل كل شيء طبعا، مكياج، عطورات، اكسسوارات، هدوم، وكل الماركات والجنط، كل شيء موجود فيه طبعا. ايش قد حلو هذا ال decoration. انا اموت على هاي الريحة، تخبل هي وهاي. ولهنا وصلنا حبايبي لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون تدعمونا، تحطونا like وتشتركون بالقناة، واذا حابين نسوي لكم بعد فيديوهات اكثر اتمنى من عندكم تكتبوا لي بالتعليقات شنو حابين نسوي لكم. حابة توجه لهم كلمة شو؟ لا تنسون الاشتراك والدعم ولايكاتكم.